بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبانا الكرام، مساء الخير أو صباح الخير على الوقت اللي بتشوفنا فيه. النهارده هنعمل تحدي على طبق المكرونة وكل لا واحد مفتوحة، ليه مفيش مناقب. تحدي النهارده. لا تحدي. لا ازاي يعني يا جماعه؟ بدات الدايت فانا عامله طبق صغير ليا وهو طبق كبير، يبقى خلاص خليها مفتوحة يا جماعة، أيوة مش مفتوحة. مشكلة. وإن شاء الله يا رب يعجبكم، وكل عام وأنتم بخير وبصحة وسلامة إن شاء الله. اللهم امين يا رب بسم العالمين. الله الرحمن الرحيم. حبايبي ما تنسوش الاشتراك واللايك وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد احنا بننزله ان شاء الله. ويلا بينا نبدا الاكل. تعالوا غدوا معانا. بسم الله الرحمن بسم الله. الرحيم. ونبدا بسم الله. حبايبنا اللي بيبقوا معانا في اللايف كلهم والله العظيم انتوا تبقوا منورينا. أماني أماني تميمي والصقر. اهو استاذ رضا، أستاذ رضا. كباشي. والله العظيم انتوا كلكم منورينا. عامل الحاج كباشي. وزوزة وهشام ومسلم، الناس دول والله كلكم حبايبنا والله. يا رب اكون بس انا والله هجمع ناس كتير جدا زي ما وعدتكم. بس يعني عيلتنا تكبر اكتر واكتر واكتر وعمل فيديو كبير يضم الناس العسل دي كلها ان شاء الله. ايه رايك؟ الله ما شاء الله ما شاء الله. اهم حاجه عندي الصبر. يعني مؤخرا انا كنت بحب السلطه وكل حاجه بالذات عشان خاطر محمد، بس مؤخرا انا بقيت بهتم بالسلطه جدا يعني. ان شاء الله بس لو طماطم. انا حبيت التزم بالدايت والنهارده ان شاء الله تبقى الحلقه الاولى في الالتزام بالدايت ان شاء الله يعني. ان شاء الله ان شاء الله. خلي بالكم، انا ممكن اخلي اي حد يخس في خلال شهر لو التزم بس بالبرنامج. برنامج غذائي لحد هو هيخس خالص. نوحه امم نوحه منورنا في الخلفيه يا جماعه، بس مش عارفين يسيبوا والله، فالسبب علينا ما ينفعش ما ناخدوش يعني. هو الجسم يعني مش محتاج 100 جرام من البروتين سواء فراخ او سواء لحمه، فما دوستش قوي يعني. هو حر براحته بقى. اللي عاوز يخس يصبح الصبح 3 بياض بيض في الصفار و70 جرام بطاطس ورغيف عيش، بس رغيف عيش يكون برده، وطبق سلطه. اه طبعا السلطه دي اساسي معاك. الظهر نص الصدر، نص صدر الفرخه او البطه على حسب ما تاكلوه. لا كل اي حاجه. لا انا بالنسبه لي بتبع نظام ديت خالص، او بتبع نظام اللي هو ماليش دعوه بمحمد خالص. انا باكل لا نظام الجمهويه يا صاحبي. الناس اللي بتعمل عضلات والناس اللي بتخس 20 و30 و40 كيلو في خلال 3 4 5 شهور بتكون واصله للي هي بتعمله. لا بصراحه انا ما بحبش نفسي مؤخرا برضو، انا مش بحب نفسي خالص. انا باكل بس بقيت بقلل. ده مش احنا ما بنحرمهوش اهو، احنا بنحرموش. انا مش عاوزك تحرم نفسك من اي حاجه، وفاكهه بقى انا عاوزك تدوس في الفاكهه بيكش حتى يا رب تاكل خواتك يعني. بس انا احتمال استحاله اكل تلات بيضات بيضه دي. ليه؟ ده بيضه ايه؟ بيضه بصفاره وشكرا قوي كده. لا ما فيش هي صفار. بيضه واحده يعني. ما فيش صفار. بس الصفار برضه لو يعني ما فيش صفار نهائي. بياض بيض. انا بالنسبه لي كله بس قلله. انا بالنسبه لي ده ما انت بتاكل انا وانا كده ممكن بجوع. تمنع نفسك مره فجاه كده مثلا من العيش والرز والمكرونه، وبعد كده مثلا تبقى ترجع تاني تقلل برضه حبه بصوت كده يعني، بيبقى حلو برضه. او كل بنسب، كل حاجه بنسب. واحد عايز يرجع اللي كان فيه قبل ما يخلف استاذ نوح والاستاذ ادم يعني. كل بنسب وتنام بدري وتصحى بدري. لا احمد. اه
لان الجسم بيعمل لما يلاقيك بنمت يلاقيك انت تاكل بالليل هقول له طب وانت عملت ايه بقى؟ ولا اي حاجه. احنا بنقدم محتوى اكل بس برضه يكون لا ضرر ولا ضرار. يعني هو انتوا قاعدين بتاكلوا تستمتعوا معانا وتاكلوا معانا، وفي نفس الوقت انتوا محافظين واحنا محافظين. تمام؟ اكيد. عشان ما نرجعش نعيد المجرة تاني، فاحنا نبدأ احسن اللي هو خفيف خفيف كده، عشان ما حدش يقعد ياكل ياكل يزهق في الاخر يرجع نعمل ايه اللي احنا هنعمله دلوقتي. احنا ما بنحبش يعني لا ضرر ولا ضرار. فاتفرجوا علينا واستمتعوا وكلوا معانا، هاتوا اكلكم وتعالوا كلوا معانا واتغدوا معانا. الله. وبرضه ايه نسب صغيره كده. يعني انا كنت قبل رمضان اللي فات كنت 107. كنت 107؟ 107 كده. اه. نزلت في رمضان وبعدين رمضان صيام لغايه 93 كيلو. تخيل 7 يبقى 14 كيلو. 107 لتر 14 كيلو. وعلى فكره انتوا كل ما بتاكلوا يعني بتقللوا يعني معدتكم بتصغر، فمش هتتقبل اكل اكتر من اللي هو انتوا عودتوا معدتكم عليه. حاجه تانية اهم حاجه. ادعوا لي كده والنبي يا معلم. اهم حاجه الرياضه. السنه الرياضه بتقعد في الجسم 3 سنين. بجد؟ سنه كامله رياضه بتقعد في الجسم 3 سنين. يعني حاول برضه الناس اللي بتتمرن في الجيم وكده حاول تبقى انت خفيف، لان كل ما زادت الكتله العضليه دي كل ما زادت مشاكل القلب والاعصاب وقصه طويله. فانت ما انتش داخل بطوله اصلا، يعني انت ما انتش داخل بطوله، وانت بتروح الجيم تعمل عضلات كويسه وجسم كويس، لكن احنا مش عاوزين الجسم الكويس يبقى حمل على الاعضاء اللي جوه. صح. فانا بعتمد على اكتر ما ان هو تمرين قوه اكتر ما ان هو تمرين حديد. وانا اعتقد برضو ان انت بتستمر سنه بهدف ان انا بلعب عشان سنتين 3 قدام ابقى جسمي مظبوط يوم او فورمه كويسه بالنسبه للشباب، تبقى حلوه جدا برضه. ولكن كمان كويس ان انت اصلا بتروح الجيم مش زي الناس اللي كلها بتروح الجيم بتلعب وخلاص، يعني مجرد تلعب، لا يبقى قدامك هدف ان الجيم انت استمريت عليه مثلا سنه او كذا شهر او كده، ده هينفعك لقدام يعني ان شاء الله يعني. وتعلم بوكسنج او ملاكمه عشان ده هينفعك واحنا في ايام صعبه. في النص كده ما تنسوش الاشتراك واللايك وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل حاجه احنا بنعملها ان شاء الله. واحنا في ايام صعبه ممكن مثلا حد يطلع عليك تخش خناقه غصب عنك، تحصل معاك مشكله كده يعني تعرف تضرب. مراتك مزعلاك ايه؟ انت زعلت مراتك فكده يعني. انت الكل بيعتمد على خفيه الجسم والوقف، وانا حابه ان شاء الله لو كده بعلمكم ازاي البوكسنج وازاي تبقى انت سريع وخفيف جدا، لان اللي هيأثر عليك فيها الحركه السريعه. لان مثلا ممكن يبقى 2 3 عليك، اعلمك ازاي برضه تخش عليهم عادي. فاهم حاجه كلها الرياضه. يعني النبي صلى الله عليه وسلم كان جسمه متناسق، لا صدره اعلى من بطنه ولا بطنه اعلى من صدره، ولا النبي صلى الله عليه وسلم كان رجلا قويا صلى الله عليه وسلم متناسق الجسم رشيقا عليه الصلاه والسلام. ايه يا عسل؟ عملت ايه في الجو الحر ده؟ صعب قوي. يعني والله بجد ربنا يعين كل شاب كل واحده تشتغل في الوقت ده. بس يعني محمد بيرجع من الشغل يا خبر ابيض، يعني ميه كده ميه. بس انت بس سيبنا عشان اللون شده شويه. مش كان يبقى تحدي نقطه بس الاول. ايه مين؟ شيك مين؟ شيك مين؟ مين؟ فربنا يا رب يديكم الصحة ويعفو عنكم.
ويرضيكم ويرضيكم. إيه. ده حبيبي ماما. طبعا الناس اللي عارفه ادم دلوقتي حاليا نايم لسه هيقوم بقى ان شاء الله يعني. لازم تلعب جيم ولازم تخش يعني لا، بلاش. بجد. يعني مثلا الست اللي مش هتروح مثلا الجيم وانت مش هتروح الجيم، بلاش مثلا تروح الجيم عادي مش عارف ما تروحش. حوالي 200 300 ضغطايه في 400 بطن 50 60 عقله، فاهمني؟ هتلاقي جسمك مظبط لوحده، وانت مش هتجيب الارقام اللي انا بقول عليها دي من يوم وليله. يعني انت لو بدات في 3 ب 10 اشكال بقى، مثلا 10 مثلا اب 10 عصب 10 كذا 10 كذا 10 كذا. ما جبتش اللحمه بتاعتك ليه؟ مش كده بقى كده فرجهم بقى اللحمه وعند زمان. الراجل احنا بنجيب من عنده اللحمه دي راجل برنس. هتحكي قصه حياتنا. بس هو حقيقي فعلا الراجل ده ما شاء الله لحمته لحمه خطيره. انا ضربت يعني لحمه كتير، الراجل ده يعني سبحان الله يعني رفته جميله جدا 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 ما شاء الله يعني. كلحمه بقى مفرومه كسجق يعني كبده ما شاء الله يعني الكبده البلدي بتاعته رائعه ما شاء الله الله اكبر يعني. لحمته بقى هي التوب التوب بصراحه يعني. ده انت التوب التوب. يعني لا لان هو نفسي افهم ليه على طول بتكلم اللي هو لان هو بيصطاد، بشكل وانا بتكلم مش عارفه ليه. لان هو بيصطاد العجول اللي هي ايه وزنها 300 400. كبيره يعني؟ لا الصغيره. امال الكبيره يبقى كام؟ بوصل العيد طن 700 وطن 200 ان شاء الله. وعلى فكره الدهون اللي بتبقى في جنب اللحمه دي بتبقى على فكره مفيده جدا صح؟ اما الدهون اللي هي تقيله قوي دي لا بلاش منها طبعا يعني. اما انا كنت جايبه حتتي حمرا كامله يعني انا يعني اللي طلعت معايا كانت حمرا كامله يعني. فقلت يلا بينا يعني. هو هي اصلا 100 جرام يعني حته حلوه يعني قطعه حلوه كده مثلا او قطعتين يعني تقسموها مثلا قطعتين او قطعه حلوه. فاهمني؟ وزي ما انتم عارفين ما تنسوش الاشتراك وزي تفعيل الجرس. وبص بقى الاهم من ده كله خالص كل ده يعني عادي جدا. الاهم بقى منه من الاشتراك واللايك ونحط الجرس والحاجات دي انتوا صلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. يعني بدون الصلاه على النبي ده يعني مفيش بركه اصلا ولا في اي حاجه خالص. فصلوا على النبي يا حلوين يا مسكرين عليه الصلاه والسلام. واكتبوا في الكومنتات اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وقلنا رايكم وقلنا لو في اي افكار او اي حاجه قولوا لنا عليها. طبعا احنا كلنا اذان صلاه ليكم ونحب طبعا نسمع ارائكم ونعمل في بقى في ان شاء الله باذن الله. استنونا بكل جديد ما تقولش استنونا ان شاء الله في حاجات حلوه ومفيده جامده بقى حاجات من الاساسيات القديمه ان شاء الله. ويا رب يكون احنا محتوى هادف ويعني مع الاكل يعني حاجه كده مرحه ويعني داخلين في خفيف خفيف كده ان شاء الله. انا من الذوق ومن الاتيكيت ان انا ما قلتش ولا قلت اقفل الفيديو. انا سايباه ياكل على مهله وعلى راحته خالص ما ينفعش طبعا يعني. سيدي الناس سيبني اقفل يعني. لا زي ما انت بدات تقفل ولا انت تبدا وانا اقفل؟ لا في البتاع. طيب ان شاء الله كده نكون وصلنا لنهايه الفيديو بتاعنا. يا رب نكون خفاف لطاف عليكم يا رب العالمين. وما تنسوش تصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم وانتظروا منا كل جديد ان شاء الله. وطبعا مش هعيد تاني على الاشتراك وعلى اللايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.